السلام عليكم المتابعين ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم بغيت نشارك معكم مربى ديال البرقوق اللي كيجي اكثر من رائع. بلا ما عليكم بزاف، اللي مازال ما اشتركش في قناتي اشتركوا في القناة وحطوا like ديالكم. يلا ندوزو للمقادير. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا 4 كيلو ديال البرقوق هذا الكحل، وعندي 2 كيلو ديال السكر. انا باش ما نطولش عليكم الفيديو غادي نشد هذا البرقوق وغادي نقلع له العلفه اللي لداخل وغادي نتلاقاو. ها هو راني نقيتو كامل، ديك 4 كيلو كامل نقيتها، ما حيدتلهاش القشرة، حيدت لها هي العلف. donc غادي نزيد عليها 2 كيلو ديال السكر وغادي نردو يطيب. الطياب انا غادي نقول لكم حقاش هو الطياب ماشي بحال المشماش، المشماش في الساعة كيطيب، هذا شوية. غادي نخلط وغادي نردو يطيب ونحسب الوقت، غادي نشوف شحال دالي ديال الوقت وغادي نقول لكم شحال دا شحال باش طاب. يلا غادي نردو على البوطه ونتلاقاو. هانتوما حتى كتشوفوه يغلي مزيان هكا، عاد كتحسبوا الوقت. انا الوقت درك غادي نبدا نحسب الوقت كي غادي يطيب، نقول لكم شحال دالي ديال الوقت. البوطه هي عندي مجهده، درك غادي نقص لها. كي تشوفوه يغلي صافي نقصوا البوطه تجي موسطه صافي، كتبقاو مقابلينه بالتخلاط. كل مرة كتمشيو هكا تخلطوه وكتشوفوا. المهم انا كي غادي يطيب غادي نشوف شحال الوقت وغادي نقول لكم. ها هو ال confiture طاب، من بدا كيغلي حسبت له ساعة، دا ساعة نتاع الوقت نيشان. ها هو ما تخافوش تقولوا القشرة تحيدوها ولا ما غاديش تشدوها، هي القشرة دابت. تبقاو تخلطوا تحركوها، كتحركوا تحركوا صافي حتى القشرة كدوب ما كتبقاش. انا عندي هنا البقالات راني عقمتهم في الماء السخون، درك غادي ندير فيه ال confiture ونتلاقاو نوريكم كي ندير ردهم ثاني يتعقموا. هو خرج لي 6 ديال البقالات وهاد الشويه لهنايا. دوك انا غادي من درتو هنايا غادي نردو نتعقم هنايا في كتميته. هنا ندير الماء السخون، ما ديروش الماء بارد، ديروا الماء بارد مع هادو سخونين غادي يطردقوا. خص الماء يكون سخون باش من تستفوا هادو ما يطردقوش. هما مبلعين مزيان، غادي نستفهم ونخليهم يغلي داك الماء واحد 5 دقائق كاع، ونطفي عليهم ونخليهم يبردوا في داك الماء ديالهم حتى يبردوا مزيان ونحيدهم. بحال درتوهم هكا في الليل خليهم يباتوا في داك الماء حتى الصباح، ولا درتوهم في الصباح خليهم حتى العشية حتى تشوفوهم بردوا مزيان عاد حيدوهم. donc هكا صافي انا غادي نبلع عليهم هكا ونخليهم حتى كي تشوفوا يغلي حتى 5 دقائق ونطفي. ها هو القوام ديالو كي كيجي، حتى داك القشور راهم كيطيبوا كيذوبوا ما كيبقاوش كاع يبانوا كاع. ها هما انا هادو راني من عقمتهم صافي بردوا. دركي غادي ندير لهم هنا ال ticket، ندير التاريخ وغادي نديرهم في بلاكار بلا ما نديرهم في الثلاجة. الا كانت المغطى صحيحه غادي ديروه في بلاكار، والا شكيتو في المغطى كتدخل لكم الهواء ديروه في الثلاجة. انا هادو المغطات عندي صحاح غادي ندير لهم التاريخ ونديرهم في البلاكار كيجلسوا عام. وبالنسبة للحلاوه انا ما كنديرش الحلاوة بزاف، كندير 2 كيلو ديال السكر في 4 كيلو ديال البرقوق، واللي كيبغي الحلاوة بزاف يزيد نص كيلو، يدير 2 كيلو ونص ديال السكر. وبالنسبة اللي ما كياكلوش الحلاوة صافي يكتفيو ب 2 كيلو ديال السكر. انا ما كناكلوش الحلاوة بزاف، ما كنديرش 2 كيلو ونص. وبالصحه والراحة.